تندونس دو جور باش نتعداو مع بعضنا الروبريك اللي قاعدين تستناو فيها واللي هي الكوتشينج. ساعتين فرح. مرة أخرى رجعنا لكم باش نحكيو كوتشينج مع صابرين قمودي اللي حاضرة معنا في الاستوديو. صباح الخير صابرين. صباح الفرح. شنو أحوالك؟ الحمد لله. شنو رأيك في تعدد الزوجات؟ هي اللي انا نجم نقترح ساعات نسلف راجلي كنت تحبوا. ولا روح رياضيه ماذا بيك ما تقولهاش في اللونتين الحكايه هذيا. تبعث لكم النمر من بعد. صابرين دونك باش نحكيو اليوم على كيفاش نحضروا رواحنا باش نمشيو نعديو ان انتروتيان دومبوش، لانه في فتره الكورونا برشا عباد فقدت العمل نتاعها، لقاو رواحهم في ان شوماج تكنيك بصفه لا اراديه، لقاو رواحهم في الديار لانه بعض الشركات ظروفهم صعبت. دونك اليوم قاعدين يسون ان تران دو بوستولي، قاعدين يحضروا في رواحهم باش يمشيو يدبروا خدمه وباش يعديو دي زونتروتيان مع مسؤولين. قبل ما نبدا في الموضوع هذايا نحب قبل كل شيء نحكي عليك انت صابرين اللي باش تكون حاضره كل يوم في ساعتين فرح في روبريك كوتشينج. والقايل البارح حكينا على اللايف كوتشينج، اليوم باش نحكيو على الكوتشينج بروفيسيونيل. نحب نقول للعباد اللي تسمع فينا انه صابرين ملتي كاسكيت، عندها برشا اختصاصات. احكينا على الاختصاصات. Principalement, donc, je suis coach de vie. Donc, qui on coach de vie, c'est le coaching individuel ou le coaching professionnel. Casquette l'autre, elle est l'hypnothérapie. Donc, c'est le coaching, mais c'est plus thérapeutique. Donc, un outil اللي هو ياسر قوي وفعال اللي هو الهيبنوز. وباش نحكيو فيه هذا. نحكيو فيه بيان سور. اللي هو فيه يسهل برشا حلول. وفات احنا نقولوا بالهيبنوز تعمل قص عربي في عود ما تاخذ العبد و tu le gères en plusieurs séances. Parfois, en 2 séances, le problématique نتاعك تتحل. Donc, bien sûr, je suis formatrice en développement personnel. Donc, ça fait partie de ma mission de vie. نتعلم ونعلم. Donc, هذه حاجة مهمة. PNL, c'est un outil. En fait, qui nous dit multi-casquette, là où il y a beaucoup d'outils. Ça m'a le PNL, ça m'a la thérapie solutionniste et stratégique, ça m'a l'hypnose, ça m'a le coaching, ça m'a la préparation mentale. Donc, une des spécialités, c'est la préparation mentale des sportifs et des managers. Donc, un sportif et un manager, il y a يلزمهم بريباراسيون مونتال. حتى في حياتنا الخاصه راهو نستحقوا بريباراسيون مونتال. اكيد. دونك اليوم باش نرجعوا نحكيو على لو كوتشينغ بروفيسيونيل، وكيما قلت لكم لونتروتيان دامبوش، كيفاش نهيئوا رواحنا باش نمشيو ونقابلوا مسؤولين ونقنعوهم اللي البلاصه هذيك نستحقوها، وراو نحن فعالين ونجموا نعطيو الاضافه للشركه. به ثم حاجتين باش نبداو بيهم قبل ما نعملوا لونتروتيان دومبوش اللي هما السي في، اللي هو يمثل كما نقولوا معاينه على شنو تنجم تقدم للمشغل. دايوغ السي في يلزم يكون مقدم بطريقه اللي تحث المشغل باش يزيد يعرف عليك اكثر معلومات. السي في ما يمشيش وحده، يمشي مصحوب بون لتر دو موتيفاسيون. عند المشغل اول حاجه يبدا يقرا باللتر دو موتيفاسيون، اللتر دو الحافز اللي يخليه باش يدخل للشركه وينتجر الشركه هذيك. اكزاكتومون، هي اللتر دو موتيفاسيون تعطي نبره للكانديداتور نتاعك، هي اللي باش تكون بمقام مقدمه تخلي المشغل ماذا بيه يزيد يعرف اكثر حاجات عليك انت ويقرا السي في نتاعك وبروبابلمون يعطيك رونديفو بور ان انتروتيان دومبوش. دونك هذوما لي دو زوتي الاولانيين، ثم التحضير النفسي والنفساني حتى باش نمشيو نقابلوا المشغل لازم نكون فما ثقة في النفس. اكزاكتومون، هو لونتروتيان دومبوش راهو مش نهار اللي باش تمشي تعمل فيه لونتروتيان. ثم 3 زاكس كبار مهمين اللي هما ما قبل لونتروتيان، لونتروتيان وما بعد لونتروتيان. هذوما 3 إتاب ياسر مهمين. فيما قبل لونتروتيان ثم 2 أسئلة يلزمني نسألهم لنفسي قبل ما نمشي نعمل لونتروتيان. السؤال الأول، علاش أنا نحب على البوست هذا؟ السؤال الثاني، علاش نعتقد اللي انا باهي للبوست هذايا؟ وفات انك لو فات انك تبدا عندك اجابه على 2 اسئله هذايا فرح باش يعاونك ب2 طرق معينه. الاولانيه دابور تكون متاكد اللي انت تحب على البوست هذا، خاطر ساعات تلقى روحك في انتروتيان دومبوش وانت الخدمه مش مشغوله ليك.
والحاجه الثانيه تكون متحضر باش تعطي الاسباب للمشغل انك انت هو الرجل او المراه المناسبه في المكان المناسب، يعني البوست مجعول ليك انت مش لغيرك. باهي لاكس الثاني اللي هو لونتروتيان. لونتروتيان كي باش تمشي لونتروتيان باش نعطيكم شويه نصائح تعملوهم. نبداو باللبسه. كانوا شاب ماذا بينا نحيو شاب ولا شابه، نحيو الجين، نحيو السبادري، نحيو لي تيشيرت، نلبسوا سوريه وسروال. كيف كيف بالنسبه للطفله تلبس ماذا بيك معناتها تمشي نوتر، ما تلبسش جو قصيره، ما تلبسش مريول خالعه، ما تمشيش ياسر ماكيات، تقد شعرك مليح، با ترو دو بارفان. سي فالابل للناس الكل. يلزم المظهر نتاعك يكون جلاب للبوست ومحترم. كي تشوف العبد هذاك كي تمشي، سامحني في الكلمه مجرتل، انا نقول علاش نعطي ليماج نتاع الشركه نتاعي، ما نجمش نعطيها الانسان كيما هكا. بونكتواليتي، يلزمنا نكونوا في الوقت، هذايا مهم برشا. اون فوا قابلت المشغل كي تسلم عليه ثم برشا عباد يجيو يسلموا في بالهم فينو يمدوا جست يدهم هكا على السلامه، لا، وثم اللي باش يظهر اللي هو الي لا الي امبوزون يسلم بالقوي. دونك لا نطلب من العبد اللي باش يمشي لونتروتيان يسلم اون بواني دو مان فرانش، لا يكسر له يد ولا لا يبدا فوالا. في وقت لونتروتيان ينجم يكون قدامك واحد ولا اكثر من شخص معناتها، دونك الي تري امبورطون انه الكونتاكت فيزوال يبدا موجود. معناتها كي نبدا نحكي معاك نغزر لك، كي يبداو اكثر من شخص جامبليك الناس كل نغزر لك ليك انت، نغزر لهوني ونغزر لهوني، باش هكاك ما يحسوش روحهم اليكار. لازمنا نسمعوا مليح ونركزوا على الاسئله اللي باش يسالوها لنا. وبور فينير نسالوا سؤال ولا اثنين للمشغل كونسيرنون لو بوست، خاطر جينيرالمون العباد تمشي تعمل لونتروتيان قداش باش نخلص، قداش باش نخلص، هو ديجا محضر روحه باش يقول لك قداش باش نخلصك، مي باش توري روحك اللي انت مهتم بالبوست اسال اون ا دو كيستيون تكنيك على البوست اللي انت باش تقدم. مش تبدا ديريكتومون قداش طالب ولا قداش باش تعطيني فلوس. اي فما برشا اغلاط من النوع هذايا. يلزمك تكون مهذب ورقيق، معناتها تكون انسان مهيئ نفسك زاده لي سيتوياسيون امبريفيزيبل. ساعات تمشي لونتروتيان دومبوش اللي باش يعمل لك لونتروتيان، هاو هز التليفون، هاو دق الباب دخل عليه ما نعرفش شكون، جاب له دوسي يقعد يشوف فيه، هاو طول عليك مش في بالك ربع ساعه انتروتيان تضربها ساعه. دونك انت دابور لي سيتوياسيون هذوما elles sont fréquentes et c'est normal، معناتها انك باش تحس بالتوتر، باش تتغشش، باش تفقد اعصابك. دونك يلزمك تعرف اللي لي سيتوياسيون هذوما elles sont fréquentes، دونك تحضر روحك. كي تحضر روحك نفسيا تكون عندك اكثر شانس انك ما تفقدش اعصابك وتقعد كالم في لونتروتيان نتاعك. في اخر اللقاء بيان سور كي تكمل اللقاء نتاعك مع المشغل تسالوا شنو ما المراحل اللي جايين ما بعد لونتروتيان، سيتادير وقتاش ناوي تاخذ اون ديسيزيون على شكون الشخص اللي باش ياخذ البوست هذايا. انسويت هذه مرحله لونتروتيان. توا باش تجي المرحله الثالثه والاخيره اللي هي المرحله ما بعد لونتروتيان. مرحله ما بعد لونتروتيان اللي هي دونك كيما قلت لك المشغل ينجم يقعد جمعه ولا اكثر باش ياخذ قرار على شكون الانسان اللي باش ياخذ البوست هذايا. دونك كاين عطاك دات تكلموا في الدات اللي عطاها لك، مش نهار قبل مش نهار من بعد، خاطر هذاك باش يوريه لي انت توي بونكتويل. اذا كان ما عطاش دات تكلموا من غدوه وتقولوا بربي عندكم شي اون دات اللي باش تعملوا فيها ديليفري معناتها لا ديسيزيون. كاين عطاك دات دونك تو ريسبكت، ما عطاكش دات تستنى اسبوع من نهار اللي عملت لونتروتيان دومبوش نتاعك وتعاود تتكلم. كاين لقيت ريبونس بها، ما لقيتش ريبونس تعاود تستنى اسبوع واحد اخر. بيان سور كي تتكلم في التليفون حاول تتملك اعصابك، ما تكونش شنو يا اخي ثم كان انتوما باش تخدمونا ولا مانيش قاعد كان ليك، لا لازمنا خاطر هذاك نجم يكون زاد في مثابه ان تيست اختبار. دونك بعد الفتره الاتاب هذيا ثم زوز حاجات، يا اما باش تتقبل في البوست والا لا. اذا كنت قبلت في البوست تعبر على فرحتك اللي انت خديت البوست هذايا وانك قادر انك تتحمل المسؤوليه زي اكزاكتومون. وإلي امبورطون كي يقول لك راك ساي خديت البوست باشر العمل ديريكتومون. بيان سور ثم عباد اللي مش كانوا عاطلين على العمل، ثم راهو بوندون لو كونفينمون برشا عباد عملت كما قلت لك انتروسبكسيون ولقاو رواحهم اليوم ماهمش مشغولين للعمل هذا ويحبوا يبدلوا الخدمه. دونك تقول له تكون في لونيتيتي، تقول له راهو نكمل خدمه
انت راس شهر دونك نجم نبدا معاك راس شهر الجاي. لازم تكون في الصراحه. تسالوا اسئله مهمه كما المكان، الوقت، كان ثم كود فيستيمونتير والا لا. إذا كان ما تحصلتش على البوست تعبر على ديسيبسيون تاعك جونتيمون بيان سور بطريقه مهذبه. إلي امبورطون باش تطلب من المشغل انه يبارتاجي معك على شنو هما الاسباب اللي خليوك ما قبلتونيش في البوست باش تتعلم منه. اكزاكتومون. تشكروا تقول له بارك الله فيك وان شاء الله نتقابلوا في فرصه اخرى. اكيد لانه يقعد الباب ديما مفتوح وينجم المشغل يبدل رايه ويعيط له في مناسبه اخرى. علاش لا؟ دونك ديما نخليو الصوره الصوره الباهيه والصوره المزيانه وباب للصلح. يعطيك الصحه صابرين. مشكوره على كل هذه التوضيحات. اليوم حكينا على لونتروتيان دومبوش، كيفاش نجموا نكونوا قد المسؤوليه في حاله القبول او حاله الرفض كذلك.